الكوي اشاك فوا كتكسل صافي دي بيان تكسل سي تري امبورطون. نتمنى لكم كدوزو نهار زوين. توكا جي بتيت اونفي انني فلوغي سي با اون فيديو هاشتاغ 25 وي 25 لا قلت مع راسي كو ديرنيير فيديو دوزناهم مع الناس الحمد لله دازو مزيان وانا فرحان انهم عجبكم كاملين. قلت علاش لا وليد نديرو هاد الفلوغ غير انا وياكم في الدار ترونكيل نعاود لكم ان بو سكي سباس دون الكوتيديان ديالي. يا بابي تكسيله عالميه كازاويه مغربيه. كاين بزاف الانواع ديال الاصوات ديال الناس ملي كيف كاين داك الصوت ديال لاباس كاين اللي كيفيق ما لاحظتوش واحد اللعيبه ما عمركم شفتوها في البيت عندي وليدات. خدادي كنبدل الشومبره بشويه بشويه. غنقول لكم شويه اش صاري في البيت نتوما تعطيوني لافي ديالكم في كومونتير الا شي حاجه بغيتو نبدلوها. هذه كحل بزاف وغادي نبدلو هذيك اللعيبه بلو نوار. الله صافي ديال بيا وليدات تشيل انا وياكم ترونكيل فلوغ ما كاينش با الخير اشطب 25 اللي كيتسناونا. طلع لي طوموبيل اصطع لي الكاميرا اش عندك. وي هاد لي شوفاج سا اكزيست توجور تري امبورطون تري افيكاس. تبارك الله حنا عندنا الديور في المغرب ملي كيجي فصل الخريف كونوا تبارك الله الديور سخان. واحد حاجه جديده لا ماشي كوم مشى هذاك الكرسي ديال العراس كديروا واحد الكرسي ديال العراس كديتو لهم واحد العرس كتغفلوا ولا دير لهم واحد الكرسي باش هذا زوين سيدي بلو كونفورتابل. سورتو كتعرفون الوليدات كان عندي دي بيتي بروبليم في الدار بارابور على تيتو سكوليوتيك. انا نوريكم اللي كيف تريدو فيديو وليدات. اليوم سي دي زانفورماسيون انوتيل نورمالمون سي انوتيل مي حنايا غنقول لها انوتيل. الا جا عندي شي واحد فيكم نقول ليه نزل ريدو عرف فين ماشي نقول ليه نزل ريدو يقول لي واش نقول ليه ما كتفرجش في الفلوغ دوك نوريكم اللي كينزل ريدو كينزل من هنا اوتوماتيك. الله ستريسيان اللي صايب لينا هذا الريدو تبارك الله عليه ما عمرو خسر وليدات. هكا مزيان الكاميرا محطوطه ما كاينش ترايبود. هاد الترايبود شفتو بزاف سيغ انترنيت كنت شريتو هادي تقريبا شي عام ونص زوين الصراحه. المشكل ديالو ملي كتحطو بحال هكا بزاف كتحط فوق منو كاميرا مع الثقل كيبدا يزلق. خديت سيدي هاد الترايبود جديد. انا شي واحد اللي كيفيلمي بزاف وعزيز عليه لا فيديو مي ما كانت انتريساش الماتيريال بزاف مالوغوزمون كنفيلمي بداكشي اللي عندي ما كنصدعش راسي بزاف باسكو لو بلوز امبورطون عندي انا وليدات هو اننا حنا نكونوا كنتحابوا وكندوزو في التزوينه. دابا نتوما فوق الترايبود نوريكم واحد القضيه زوينه بزاف تري امبورطون بالنسبه ليا هو الميكرو جابوا لي اسماعيل السفريوي فلوغر ماروكان شكرا بزاف كان في الجابون وفكر فيا الصراحه وجاب لي هذا كادو. دونك هذا ان شاء الله غادي نستعملو بروشان فلوغ بغيت نستعملو دابا مي خصو يتشارجاو المسائل. الصوت سي تري امبورطون في لي فلوغ وليدات. الا لاحظتوا شحال مره في لي بارتي ديال لي فلوغ ديالي واخا 2 ans ديكسبيريونس ديال فيلمينغ وفلوغين il faut كندير دي زيرور كنغلط سي دي زيرور ديناتونسيون كنقدر نفلوغي فشي بلاصه فيها صداع وملي كنجي ايديتي جي دو مال نسمع الصوت ديالي ولا الصوت السيد ولا السيده اللي حدايا ولا الناس اللي معايا. دونك سكي في الصوت سي تري امبورطون يكون فيلتري مزيان اي سي تري امبورطون انك تفلوغيو ديما فشي بلاصه اللي ما يكونش فيها صداع بزاف. الفلوغين كونساي باي ايسو. ولانستون جوج حوايج جوج جديد ترونكيل اللي طاري في الحياه. نسيت نقول لكم واحد ديتاي الريدوات غادي تبدلونا. هذا الكرسي ما عمرني ما قديت ندير اليد ديالو كي داير الصبع كتنزلو شويه هذاك كترجعو. هاد 6 شهور الاخرى الا لاحظتوا الوليدات درنا بزاف لي فواياج سون فورسيمون نديرو بزاف ديال سبور فواياج سبور صعيب يتلاقاو ميم سي ان شاء الله غادي نلقاو ليه الحل ديالها دون الفيتور. دونك بديت واحد البروغرام وسيت واحد الميزان اش باش نقول لك اللي كيوزن الماكله شحال غرام ديال بروتين شحال غرام ديال جلوسيد شحال غرام ديال ليبيد تبعوا على البروغرام ماكله اونطرينمون ميم طون بحال والو تمشي معايا لاصال اليوم فيكم لا ترينيتو نتوما في الصباح صافي بلا ما تمشيو غنمشي بوحدي. بور لا بروميير فوا نتبع ان بروغرام فريمون سيريوزمون اي بحال والو نسافرو بوتيتر دون 10 جور واحد البلاصه زوينه واعره بور واحد ليفينمون لي نورمالمون خصكم ديفينيو ديالها شحال ديجا قلت. ملي كنقول مع راسي في هاد لاشين دوزنا دي فلوغ وليدات في كان تبارك الله الفورما طالعه الصراحه اللي موتيفاني وملي عاود شفت هذوك لي فلوغ القدام. would have thought I worked for Wall Street lately I've been seeing red TikTok timeless falling silence do roll mileage take off pilot ready for blast off get ready for blast off pilot go take off pilot get out the box photo get out your word what you heard you lit on the first but you're dead by the third getting burned all for the dollar might run out of gas now you're gone way back in school you were known as the class clown you're wrong why you trying to pull it back now كتقول هادشي راه عام ونص دابا ولا عامين دغيا وليدات حنا دغيا خصها المورال يكون طالع
بزاف الحب زيد طلع لي كلشي شطاري والشميشه يعني راني الشمس عاوتاني صراحه داز واحد دي بريود البرد في المغرب هادي البرد وحنا باش عندنا خايب شويه داك البرد كيكون تابعو الريح كيدخلوا مع العظيم غيجي الصيف عاوتاني نخرجوا لي تيشيرت مع الماكله دابا البروغرام قد الفيرما اللعيبات عاوتاني دغيا كيدوز هادشي ويا فيفري شوف يلا كنا كنقولوا واه ناري 2020 ما بقى ليها غير 3 شهور مشات 2020 مشات حنا راه في 2022 دابا مشاو لايف از شورت لايف از شورت اللي فيه ما يدير شي حاجه ينوض يدير مابقاش يقول دوما لا خلي حتى لا خلي تنشوف اللي تيحب شي واحد يمشي يقول له تنحبك اسيدي تنحبك مابقاوش تعطلوا راه شحال من واحد تعطل داز عليه التران ليه سبور نوض دير بيزنس عاوتاني بانت لك شي فكره طران تلاح ليا عاوتاني حرك ليا المسائل الصيف جاي فازا ليا زوينه كتعجبني مي ما كنصلحش غون شوز باسكو ما عنديش الوقت فورسيمون نبقى نتفرج في لي سيري في التلفازه اي جو بريفير بلوس مو رونسيني سور دي شوز اللي ينفعونا في البلوك شو عاد كينباع شكون سنو وفين وصاحبي فين هاو كرسي جديد هاو شتاه يلا ايوا نزل ايوا الشريف نزل نزل واش كيدير زعما ظريف زعما تي فو دي كالان Tu veux des câlins Tu veux des câlins والناس صراحة والناس درويش غير دي فوا فيه الصداع فيك صداع واو كنا عاد كنسمع مع 6 الصباح 7 الصباح 8 الصباح 9 الصباح كتعرف هذاك كيعطيك لي ديتاي بزاف 10 الصباح 11 الصباح 11 ونص الصباح 12 ونص الصباح كتسمع هو علي وليدات صافا لاباس انا كنت باغي ندوز هاشتاغ 25 و 25 مي قال لي طال لا قال لي انا باسكو كندير بزالات مي جينا نديرو هاشتاغ 25 و 25 كاملين عزيز علي تا هاد البلايص شي هكا شوف هوب خشا صالي بقى مكسال دابا انا دي فوا كينعس صالي لا بارتي ديال الشومبري كتكون ان جينيرال مرونه اونتر لي ديسك دور لي شارجور لعيبات بور وليدات ديال انستغرام عارفين ديجا اون ريسو هاد لو بري وليدات تاع لانفلونسور بيرسوناليتي لا بلوز ابريسي في المغرب وليدات صافي بليزير وليدات ريبريزنت سي غراس افو الحمد لله هذا كيسوى عندي توت لا ساتيسفاكسيون ديال العالم الحمد لله بزاف الحب ما عمرني وريتكم فورسيمون هاد لا بارتي هنايا هادشي غيتبدل سوف كو ما عرفتش بزاف شنو ندير هنا شنو بالكم وليدات يجي في هاد لا بارتي اونكور اون فوا شوفاج وي سا اكزيست اونكور شوفاج وي ميرسي شوفاج على هاد السخونيه اللي كتعطينا كنحبوك سي شوفاج تبارك الله عليك لا يخطيك علينا برافو عليك مسيو شوفاج عطيوني فكرات انا فكرت في شي بلاكار ستيلي هنايا نخفوا على داك البلاكار الاخر نديرو تاك 25 و 25 بالنسبه ليا سي ان تشالنج بيسكو ما ساهلش كاع تجمع 10 الناس اللي عساك 25 ديال الناس اللي دير معاهم فيديو دون شاك فيديو يا دي ميساج اي دي فالور ا ترانسميتر انا مع الوليدات دابا خلي تليفوني يصوني ماشي مشكل فوالا شكرا بلوس كيبيبي تنبان نقول لكم شكون هذيك كيبيبي بيبيو علينا حنايا نديرو فلوق حنا كيبيبيو علينا النكته واعره وليدات قال لك واحد الشقره مشى علات ليه العافيه في المكازا ديالو ويبيبي البومبيه هاشتاغ 25 و 25 بالنسبه ليا سي ان تشالنج كبير encore plus grand que hashtag 24 اللي كنا سيغ حتى هو فيه خدمه بزاف ولكن كنا غير كنهزو كاميرا وكنلقاو كلشي مسرح صدي غادي نمشي ندير سيرفور كاين الناس اللي يعلموني كيفاش غندير سيرفور كاين الناس اللي غادي يكونسيوني بارابور هاد سيرفيس كي دو كونتوني مي كدير مع الناس شاك بيرسون خاصها سون quelque part son propre concept quelque part تخرج منها شي حاجه واحد لو ميساج ولا انسبيراسيون ولا موتيفاسيون ولا نو سخيس كاين هيستوار اللي الناس غادي يستافدوا منها وهذا هو الهدف ديالنا وليدات نوريو انا الحمد لله اوني توس دي زومان بالمشاكل ديالنا مصدع علينا ولكن ابخي تو اللي كيهم هو داك الحب وهذيك لا كونيكسيون ديك لا فورس اللي كتجمعنا ديال لومانيتي وخصنا نوركو على هذا لو كوتي سورتو في المغرب وليدات باسكو اون فريمون بيزوان دابا دونك تو سكي فواياج وي سي تري بيان درنا بزاف ديال داكشي الحمد لله حدينا واو ستاجات الاخرين تو سكي اكسبيريونس الحماق هاشتاغ 24 درناه روسيا كوبيكار سيتي اكسيبسيونيل وليدات درنا دي زيدي حمقين دونك سكي متيان كور سي سورتو هذاك الكوتي هيومان نوريو وليدات المغرب علاش قاد المغرب شنو فيه والمغرب حتى علاش يقد يوصل ان شاء الله باسكو يقد يمشي بعيد ان شاء الله ولكن ماشي بوحدي خاص التعاون ديال الجميع مي الحمد لله يا لا موتيفاسيون كاين ناس زوينين الحمد لله كو سوا اوتور دو مو كو سوا كنتلاقى في الزنقه كو سوا اللي بعاد عليا وكيوصلوني دي ميساج ديالهم كاين الحمد لله ناس واعرين تري موتيفي تري امبيسيو افيك دي زيدي اكستراوردينير افيك بوكو دامور اي بوزيتيفيتي هادشي اللي محتاجين حنا في الولاد
باسكو هاد العالم وليدات اذا كتسمعوا كاع المشاكل اللي طايرين سي با ايفيدون وليدات تجيري داكشي في دماغك كامل فوالا وزين اللي عنده صحته عنده كل شيء ولكن صافي با خصو يبقى جالس في الدار خصو يقلب على دي زيدي خصو يخدم في شي بلايص خصو يتلاقى مع الناس خصو يتعرف على شي حوايج خصو يكري شي حاجه وليدات بغينا ندوي مع الوليدات مشكله ما بغيناش ندوي مع الوليدات ماشي مشكله شكون في التليفون يلا وليدات وحشتهم انايا توحشت وليدات ديالنا بقيتيش كدوز معاهم هذا علي ايسو وليدات خويا انا جاي قول انا جاي جاي واحد سوربريز ويا ان شاء الله قول لي عيطتي ليا شي سكري فوق الكاميرا نخليوها داكشي لا داكشي سكري يلاه سلام كاين الوليدات حنا غنوجدوا الوليدات علاش كنا كنهضروا وليدات #25 وي 25 beaucoup de stress beaucoup de management beaucoup d'imprévus بزاف د الحوايج كيتغيروا كل نهار سي با فاسيل ا جيري شكرا على التشجيعات ديالكم شكرا على لي كومونتير ديالكم شكرا على الحب ديالكم سورتو الوليدات هو اللي كيخلينا انفونسيو باسكو سي ستريسون طول لي جو الحمد لله اون جير تري بيان السبور ديالنا relaxation les messages ديالكم ديما وليدات كيطلعوا المورال لي كومونتير لا ميم شوز دونك سكي في il y a un quotidien alhamdoulilah que j'ai réussi à construire شويه بشويه une relation معكم اللي كيخليني الحمدلله ديما موتيفي فهادشي اللي كنديرو باسكو سي با ايفيدون نتوما عارفين بزاف د الساعات ديال الخدمه بزاف د الساعات ديال ستريس سي اون غروس ريسبونسابيلتي انا كدير اون فيديو في واحد لاشين اللي تبارك الله حنا فيها تقريبا 1 مليون 1 مليون والله وليدات ما كيهم داكشي بالله شي هاد الحب ديالكم والله سيدي لا 10 مليون بحال حب حب صافي شي الاخر خذوا لي فيو خذوا سبسكرايبرز الحب ترونكي دوزنا ان بتي مومون عندنا في الشومبرا كنتحبوا فيها كوم دابيتود كنهضروا فيها وكنديسكوتو باسكو سي تري امبورطون انا كنحس بكم قراب ليا ولي #25 دي فوا شوي جالو دي فوا شوي تري جالو باسكو كنقول واو وليدات نجي مع الناس يبقاو يشوفوا لي الوليدات ديالي لا كيفاش كنبغي ندير دي فيديو انا وياكم راس في راس وشنو انت شنو مسكين اسنو كنت كرجاله صاري وهمتي كيب جوين وليدات في الحياه ديالكم كيقلب على شي خدمه الله يسهل عليه فيها اللي عنده خدمه الله يكثر من الموتيفاسيون ديالو على ديك الخدمه ونشوفوا غادي اللي عنده امتحانات الله يعاونو يا ربي اللي ما عنده صحته ترجع عليه ادعوا معنا وليدات كندعي معكم تري امبورطون نبقاو قراب بعضياتنا في سو جون دو فلوغ فوالا نتوما تقولوا لي الشومبره شنو بان لكم فيها شنو نقول لك سي دي كونساي مرحبا بكم وليدات تشوس باي باي